السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم خوكم أيوب في تتمة الدروس ديالنا ديال سلسلة أوتوكاد والأوتوفلويد. اليوم غادي يكون عندنا درس جديد عبارة عن ريزيرفاسيون، اللي هو درس جد مهم في السلسلة ديالنا. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو شنو هي هاد الريزيرفاسيون ولاش كطليق والأنواع ديالها. سمحوا لي الإخوان، اليوم نقدر يبان لكم داكشي مخربق، ما خدامش بلا سوغي، غنخدم بالبيسي ديريكت. نمشيو على بركة الله. كيف ما كتشوفوا هنا الإخوان، عندنا ريزيرفاسيون سور لو دار، وهنا ريزيرفاسيون سيغ لو مير. شنو هي ريزيرفاسيون الاخوان؟ فاش كيكون لنفرض بالله فاش الله تكون طالعه الدار باغا تبنى، لنفرض انا بغيت ندوز واحد لاكليم ديالي، اون كليماتيزور بغيت نركبها. انا ديجا في الصالون عارف البلاصه اللي غتجي فيها الكليماتيزور، يعني اش كنريزيرفي بلاصه الثقبه اللي غيدوز منها النحاس ديالي، يعني هادي كنصوبو ابخي. بحال البلاصه اللي غندوز منها في الدالا غيدوز منها شومان د كابل، يعني خصها تكون ديما متقوبه، يا غتكون هي سيركيلير يا على شكل ريكتونغولير. نمشيو على بركه الله وغادي نفهمو مع مرور الوقت ان شاء الله. هنا ديجا في شحال هادي كنا كنخدمو غير بهاد لابار هادي، دابا غنخدمو بار اخرى اللي هي هادي. غنجيو هنا كتسمى ريزيرفاسيون، كتبقى مكليكي عليها ولا تكليكي عليها مره واحده. انا غنحاول نسيبريمي هادي. هاي هنا عندنا سيركولير والديامتر ديالها 50 والابعاد عندي 500 على 500. نسيبريمي ونرسمو هاد السيركولير. كيف ما كتشوفوا الاخوان، بوزيسيون دو لا ريزيرفاسيون عندي جوج انواع، عندي دون لا دال و دون لو مير. انا هادي اللي عندي دون لا دال، يعني غندير هادي وغنختار لو شوا اللي عندي، واش عندي ريكتونغولير ولا سيركولير ولا تريونغولير. دابا عندي غير السيركولير. الابعاد اللي كيف ما قلت لك عندي 500 في 500. مي 500 عطيناها ليا بالمليمتر، انا غنحولها 50 بالسنتيمتر. غتكون على هذا الشكل ونكليكي. غير هي الاخوان شوفوا معايا مزيان، فاش كنبغي نكليكي خصني نختار هاد البوان ونتبع هاد البوان ونتبع هاد البوان، وهنا كنشوف البلاصه اللي عندي فيها. انا عندي على هاد الشكل. دابا نختار هادي كيف ما قلنا، غنختاروا هاد البوان ندير F8 باش ناكتيفي مود اورتو ونختار هنا غتجيني على هاد الشكل. وهنا ندير النيميرو شحال عاطيني النيميرو اوكي. ونجي هنا فاش نحط هاد ريكتونغل بحال هكا نكليكي عليه هنا بوطون غوش، ونجي هنا ونحط السهم وندير بوطون دغل ويعطيني الفلاش ديالي. هادي بالنسبه دون لو ميو. انا الاخوان كيف ما قلت لكم خدام غير بالبيسي، راه شويه كنعاني مي ماشي مشكل، غير باش متعطلش عليكم في التسجيل ديال الدروس. دابا غنجي السيركولار، ولكن هادي غادي نجي دون لو مير. نسيبريمي حتى هي. هاد الدرس ان شاء الله غيكون شويه طويل حيت ما عنديش لا سوري، هادشي علاش نقعد. والابعاد اللي عندي 800 على 500، ورازاج انفيريور 4500. انا غنقول لكم شنو هي اش كتعني هاد الرازاج انفيريور. كيف ما كليكي هنا ونختار دون لو ميو، ونجي هنا ندير 80 اللي هي 800، وهنا نخليها 500. الرازاج انفيريور اللي هي اي نديرها 4500. هنا العكس، في الاول خديت هنا وهنا وهنا، دابا غناخدها غير هنا وهنا. كيف ما قلنا نجي هنا مود اورتو F8 ونجي هنا وغتعطيني. غير هي الاخوان هنا بار ديفو ديما كيعطيه لك ريكتونغولير، ما كيعطينيش واحد السيركل الوسط. يعني باش نحل هاد البروبليم ديما كيكون ليا بار ديفو كنجي لهنا نسيبريمي ونجي للكونفيغوراسيون، ونكريي نوفيل بريفيرونس، ونجي لتحت ريزيرفاسيون، ونجي ريزيرفاسيون هنا ونختار إليبتيك باش غتجيني هاد السيركل على هاد الشكل. انا كنوريكم كاع
المشاكل اللي تقدر تطيح تصادفوها. نزومي ونعاود بنفس الطريقة. فويتش كنت عندي شي مشكل، نعاود. اي بهاد الطريقة هو جاتني السيركل ديالي. يعني كيما خرجنا في الاول باش نربحو الوقت نجيو لهنا ونختارو ريكتونغولار 50 على 50 ونسيبريمي. هنا غيكون عندي دون لا دار بنفس الطريقة. كنجيو هنا دون لا دار ونختارو ريكتونغولار كما قلنا 50. الفويت وندير اوكي ونحط هنا بنفس الطريقة. هنا لا غلطت في النيميرو، راه كاين طريقة باش كتشونجي. طلع هنا ودير النيميرو وترجعو نيميرو 3 ودير اوكي او رجع لي نيميرو 3. هذه نفس الطريقة والاخرى نفس هذه حتى هي نفس الطريقة. يعني هادو ساهلين تقدروا تخدموهم بنفس الطريقة. مي المشكلة غتكون عندنا هنا. انا رسمت لكم واحد رسم توضيحي باش تشوفوا. لنفرض الاخوان هنا هذه هي الريزيرفاسيون ديالنا. لنفرض هذا حيط بغينا نثقبوا واحد الثقبه وسط الحيط. فاش كتثقب الثقبه لنفرض حنا الديامتر ديالها فيها 50. انا دخلت لا تويتري ديالي النحاس ديالي دخلته منها، مي كيبقى واحد الفراغ في الجناب على هذا الشكل. عندي 100 هنا و100 هنا و100 هنا و100 هنا وعندي 50. هاد 50 كتسمى لارجور دو لا ريزيرفاسيون. اش كندير انا؟ كنجمع الطوطال 100 زائد 100 زائد 100 زائد 100 هي 400 وزائد 50 هي 450. هادي هي لارجور ديالي. لا غازاج انفيريور من الارض كتصوب الصول فيني هذيك الثقبه اللي درت، مي هذيك الزياده اللي تزادت في لافان ديالها هذا كيتسمى اي غازاج انفيريور. هذا هو اللي كيتسمى غازاج انفيريور من الارض للحافه ديال الرازاج ديالي. يعني نجيو على بركه الله. هنا غيبان لينا الخدمه كيفاش غادي نخدموها. نحاول نسيبريمي هادشي كامل. كاينه شويه المعاناه مع لا سيبري ديال البيسي، ولكن سي بون. سيبريمي هكا. نحاول نجي نرسم الريزو ديالي بالفي ام سي بغين سيركولار، ندير فيها 200 ونجي هنا وندير ديرو ونطلع وندير بوطون دغوا اكستريميتي اوتور دي كوندويت. كيف ما قلنا رزاج انفيريور ديجا في المعطيات عطيني فيها 3650، غنزيد عليها 100. هذه كتسمى اوتور دي كوندويت. شحال ما عطاوني انا كنعرف شحال هما عاطيني. نفرض هنا عاطيني 700، عاطيني 800، عاطيني 900. نفرض عاطيني 900 يعني الا جيت نقسمها غنلقى عندي 100 هنا وهنا 200 200 200 200 وهنا 100. يعني ديما نزيد غير هاد الشيء اللي كاين هنا باش نعطي لا باش يعطيني اوتور دي كوندويت. اما اوتور دو لا ريزيرفاسيون اش كناخذ لا رازاج انفيريور وكنزيد عليها لارجور باش كتعطيني لوتور هي 4100. انا هنا غادي نرسم وغتشوفوا معايا. غنطلع لين دو كوموند لين دو كوموند هي تاكتيفات. غنجي هنا
في الاول اختاريت هادي، دابا غادي نختار ريزيرفاسيون ريكتونغولير مير، ونكليكي عليها. شوفوا معايا الاخوان، هنا كيقولك بروميير بوين غتكون هي هادي. هنا طلعوا ليا لارجور دو لا غين، يعني دوزيام بوين نجي لارجور دو لا غين. تروازيام بوين طلعوا ليا ليبيسور دي مور، نجي ليبيسور ديال المور ديالي اللي هو هذا. هنا فين غتكون عندك الخدمه الاخوان. مشكل خصني نعاود دابا. هذا هو الدور ديال لاسوغي، خص ضروري لاسوغي، لكن عاني باش كنرسم دابا هادشي الاخوان. بروميير بوين، دوزيام بوين، ليبيسور، لوتور دي كوندويت كيف ما قلنا هي غتكون 3750. اوتور دو لا ريزيرفاسيون اش قلنا غتكون هي 4100. ها هي كلشي كيتكتب هنا. رازاج انفيريور كيف ما قلنا 3650. والمرحلة الأخيرة لارجور دو لا ريزيرفاسيون اللي هو 450. وندير اوكي، ونشونجي النيميرو اللي عندي نيميرو 6، وندير ونحط هنا نفس المعطيات اللي عندي كيخرجوا ليا بالسنتيمتر. ها هي 450 ديال لارجور، 410 هي لوتور دي ريزيرفاسيون اللي هي هادي، و اي هي الرازاج انفيريور. تبقى لينا هادي تريونغل نخدموها ساهله مفيهاش بزاف، 50 على 50. نجيو ريزيرفاسيون، تبقى مكليكي على هادي الاولى، وتجي هنا وتاخد تريونغل اللي هي هادي 50 على 50، وتاخد هاد البوان لا دوزيام بوان اكتيفي، ونحط هنا وغطلع لي. اخوان بعض المرات الفلاش ما كيبغيش يطلع ليا، عندي طريقه باش كنجبد الفلاش ونحطو. كنجي هنا بلاصه لي تكست وكيطلع ليا الفلاش ديالي، نختار هادي بوطون دغوا نحطو هنا ونكليك. هذا هو لا ريزيرفاسيون. هذا درس جد مهم. ان شاء الله ما كملتش كاع لي ريزيرفاسيون اللي عندي حيت ما عنديش لا سوغي، ما نقدرش نكملهم كاملين. بقات لي مساله واحده اخرى، كيفاش نجبد هاد الطابلو هذا. انا غير غنوريكم لا ميثود. كنجي هنا كتكليكي وتختار هذه وتحط وتكليكي هنا، وكيطلع لك الطابلو ديالك كاع دوك لي دونين اللي عندك سيركيلير وريكتونغولير على هاد الشكل. المهم هذا هو الدرس ديال اليوم، ان شاء الله نتمنى تكون فاتكم، ونتلاقاو في الدرس المقبل ان شاء الله.